الله الذي قال في القرآن المجيد: أطيعوا الله ورسوله. وأصلي وأسلم على النبي الأمي الذي قال عنه ربه: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. إخواني البررة، رئيس الاحتفال الموقر والمستمعون الكرام، إني في لهف واشتياق شديد إلى أن أتحدث بين أيديكم حول موضوع سيرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم في أسلوب جيد وعبارات مختصرة، فالرجاء منكم جميعا أن تستمعوا إلى خطبتي. إخواني في الله، إن النبي محمدا صلى الله عليه وسلم ابتعثه الله إلى العالم بأسره لهدف أن ينجي الناس المغضوب عليهم والضالين من الطريق المستقيم ويهديهم إلى دين الرحمة، الدين الحنيف. والنبي صلى الله عليه وسلم هو أفضل الرسل والأنبياء عليهم ألف تحية وسلام. تولد نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم في مكة المكرمة في سنة 570 بعد المسيح، وكان والداه ينتسبان إلى بني هاشم من قبيلة قريش، وهي أفضل قبائل العرب. ارتحل والده عبد الله في ذمته الرحمن والنبي صلى الله عليه وسلم، ولما بلغ 6 من عمره انتقلت أمه أيضا إلى رحمة الله، فقام عبد المطلب بن هاشم جده بكفالة النبي صلى الله عليه وسلم. ولما بلغ 8 أعوام من سنه انتقل جده عبد المطلب أيضا إلى رحمة الله، فكفله عم النبي الكريم أبو طالب. إن الرسول الأعظم اشتغل بالرعي والتجارة حينما كان شابا قويا، وعندما بلغ 25 سنة من عمره تزوج بامرأة شهيرة في التجارة والمال، السيدة خديجة بنت خويلد رضي الله عنها. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يتعبد ربه في غار حراء خارجا مكة من كل عام شهرا كاملا. أنزل الله تعالى الوحي على قلب حبيبه وسنه 40 سنة كاملة، وكان ذلك في ليلة القدر التي خير من 1000 شهر، كما يقول الله جل ذكره وعلى شأنه في سورة القدر: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. بعد هذا الوحي الرباني من الله تعالى بدأ النبي الكريم صلى الله عليه وسلم أن يدعو قريش إلى دين الحق، دين الإسلام، واستمر في دعوته أكثر من 10 أعوام. ولكن حينما كثر أذى الفجار والكفار واشتد تعذيبهم هجر النبي صلى الله عليه وسلم مع من نحى نحوه من الصحابة الكرام إلى أرض المدينة المقدسة، وكان هذا في سنة 622 ميلاديا. هذه الهجرة صارت سببا وحيدا لانتشار الإسلام في شبه الجزيرة العربية وفي الربع المسكون كله. واكتفي بقول الشاعر: كل القلوب إلى الحبيب تميل، كل القلوب إلى الحبيب تميل، ومعي بذلك شاهد ودليل، ومعي بذلك شاهد ودليل. أما الدليل إذا ذكرت محمدا صارت بدموع العاشقين تصيل. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.